أهلا بيك بعد الكلاسيكو. لا جديد في كلاسيكو المملكة، سيطرة وهيمنة واستحواذ وقوة ونفوذ هلالي قوي جدا قاعد يسيطر على الكلاسيكو في 8 مواجهات وراء بعض يا صديقي انتهت هلالية بامتياز. الكلاسيكو ينتهي 3-1 لصالح الهلال. مليار مبروك لكل الأمة الهلالية الزرقاء، ومليار مبروك على فريق حديدي متماسك، ومليار مبروك على فريق صعب جدا انك تقدر تخترقه، صعب جدا انك تقدر تسيطر عليه، صعب جدا انك تقدر تتوقع هجومه او دفاعه او سيطرته في وسط الملعب. مباراة فعلا كانت فاضحة على مستوى الفريقين، مباراة فعلا بينت كل الخلل اللي موجود في الاتحاد وكل الصفقات الجيدة والممتازة والرائعة والمبدعة والمتمثلة في كانسيلو اللي اجراها نادي الهلال. كلاسيكو نتيجته كانت مطلوبة للفريقين، مطلوبة لنادي الاتحاد عشان يرجع يصحح بعض الاخطاء اللي تكلمنا عنها قبل نهاية الميركاتو، ومطلوبة لنادي الهلال عشان يؤكد ان صفقاته كلها كان تم اختيارها وانتقائها بامتياز يا صديقي. كلاسيكو ينتهي 3-1 في 3 أهداف في شوط واحد يا صديقي لصالح الهلال. كلاسيكو قدر يسيطر عليه الهلال من الدقيقة الأولى. مباراة فعلا لعبها الهلال بتفاصيلها الكاملة، مباراة سقط فيها الاتحاد ودفاعه بأقل علامة موجودة في التقييم بعد نهاية المباراة. راح نتكلم عن كل التفاصيل يا صديقي، وعن طريقة لعب المدربين، إيجابيات سلبيات أفضل اللاعبين، إيه اللي حصل في المباراة، كل هذا يا حبيب قلب أخوك بعد ما تصلي على النبي وتضغط لايك وتشترك بالقناة. وتعالوا نتكلم عن ايه اللي حصل في كلاسيكو الاتحاد والهلال. ليتس جو. اللي حصل في كلاسيكو الاتحاد والهلال ان المباراة كانت مرتقبة بالنسبة لجماهير الاتحاد والهلال والاهلي والنصر وكل متابعي ومحب الكرة السعودية. مباراة الاتحاد والهلال هي مباراة ذات طابع ومذاق خاص ومختلف بالنسبة للجميع. مباراة الاتحاد والهلال تحت انظار ومحط العالم قبل ما يكون تحت انظار ومحط السعوديين. هذه المباراة المهمة والقوية واللي اتت في توقيت مهم جدا بالنسبة للفريقين، يا انها تثبت هيمنة وسيطرة الهلال على هذا اللقاء اللي اصبح خلاص نتيجته دائما متجهة لصالح الهلال، او انها تؤكد ان الاتحاد ومدربه وصفقاته فعلا على الطريق الصحيح. ولكن اتت النتيجة عكس كل هذه التوقعات يا صديقي، ليسيطر الهلال على نتيجة المباراة ويسيطر على كامل مفاصل المباراة من الدقيقة الثانية كأسرع هدف في مواجهة الكلاسيكو اللي بتجمع ما بين الاتحاد والهلال. الهلال اللي لعب بالخطة الثابتة والمعروفة واللي جازف هجوميا بطريقة كبيرة جدا وطريقة معتادة ومعودين عليها بالنسبة لنادي الهلال. اما الاتحاد واللي بدأ بالرسم التكتيكي والاسماء المتاحة والعناصر المتاحة في ارض الملعب. في هذه المباراة يا صديقي ما ينفعش انك تتكلم عن اسماء وعناصر مين كان جيد مين كان سيء، بقدر ما انك تتكلم عن فكر مدربين كان موجود في ارض الملعب، بقدر ما انك تتكلم على ان الاتحاد مش بهذا السوء في هذه المباراة على وجه الخصوص عشان تنتهي المباراة 3-1، ولا ان الهلال كان سيء عشان يخسر هذه المباراة. ولكن الاثنين المدربين كانوا مختلفين وبعيدين جدا، ما بين جيسوس المسيطر وما بين جيسوس المهيمن وما بين جيسوس اللي قرر المباراة بطريقة فنية وتكتيكية عالية جدا وخارقة، عبقري كان في هذه المباراة حقيقة، وما بين لوران بلان اللي كان فقير جدا ومعدوم بالنسبة للإمكانيات الفنية والتكتيكية والحلول اللي قادر يوجدها في أرض الميدان. البداية من الفريق الاتحاد الأصفر كانت بداية خاطئة وغير موفقة. البداية من الاتحاد مش هي بداية أنا قاعد أقابل فيها الهلال، مش هي بداية أنا قاعد بقابل فيها فريق بيمتلك قوة هجومية ضاربة. ما ينفعش انك من الدقائق الاولى من عمر المباراة انك تفتح المباراة بدون حتى ما تسوي تيست اختبار للهلال وهجومه وطريقة لعبه قبل بداية المباراة. يا رجل الهدف اتى قبل بداية المباراة. اما الهلال والذي لا يوصى ابدا ولا ينتظر انك تخطئ مرتين، كفاية انك تخطئ مرة وحيدة امام الهلال ليعاقبك بكل قوة وبكل عنف في مباراة قدر يختطفها الهلال بتفاصيل بسيطة جدا وبأمور وبتمريرات بتضرب دفاع الاتحاد بالكامل. أما لو وصلنا إلى دفاع الاتحاد فلازم تتكلم عن هذا الدفاع اللي حصل على أقل تقييم ما بين كل المباريات يمكن اللي لعبت في الدوري. أنا ما شفتش أي خط دفاع كله الأربع لاعبين السناتر القلوب ومعهم الأظهرة يحصلوا على أقل تقييم في هذه المباراة. المفروض المباراة اللي يكون فيها أهداف واللي مضغوط فيها أنت هجوميا يتألق فيها المدافعين إلى حد ما. وأول ما تشوف المباراة أو حتى لو ما شفتش المباراة ورحت مباشرة لأحد التطبيقات اللي قاعد يعرض تقييم اللاعبين، أول ما تشوف أن حارس المرمى تقييمه عالي أو المدافع تقييمه عالي تقدر تعرف أن المباراة دي كان فيها سجال قوي جدا ما بين مهاجمين الفريق وما بين مدافعين الفريق الآخر.
ولكن الاتحاد بيحصل على اقل علامه من ناحيه المدافعين. مش المفروض ان انا اقول لك ان اللاعب الفلاني يسوي كذا واللاعب العلاني يسوي كذا، بقدر ما اقول لك ان ييسوس كان بيمتلك الخيارات وبيمتلك الحلول الكافيه اللي يقدر من خلالها يفاجئ الاتحاد. انت يا صديقي اتحادي، حتى لو كنت عارف ان الهلال مسيطر وقوي بيمتلك هجوم قوي جدا وقادر انه يحقق اي انتصار على اي فريق ايا كان، ما كنتش متوقع ابدا في اسوأ كوابيسك ان المباراه تنتهي في الشوط الاول بثلاث اهداف. المباراة انتهت يا صديقي من الشوط الأول. المباراة خلاص انتهت بكل تفاصيلها في الشوط الأول. ومعلوم لدى الجميع أن صعب جدا أنك تعود على الهلال بعد ثلاث أهداف أحرزها في شوط وحيد. يعني مش عايزين نقول مستحيل، بقدر ما عايزين نقول انه صعب جدا جدا انك تعود على الهلال بعد ثلاث اهداف قدر ينجزها في شوط وحيد. تعالوا بقى للسلبيات اللي كانت موجوده في نادي الاتحاد واللي اعتقد الاغلبيه بيتكلم عنها. انا بالنسبه لي السلبيه الاولى والاهم والاكبر والابرز المدرب اللي ما قدرش يقرا المباراه بطريقه صحيحه، والمدرب اللي ما قدرش يذاكر فريقه ويذاكر الخصم بطريقه جيده جدا. انت كيف ضاع من امام عيونك ومن امام عقلك انك قاعد بتلعب الهلال صاحب الهجوم الخاطف القوي، الحلول الهجوميه المنوعه، اللعيبه المهاريه بطريقه فريده جدا جدا وقويه جدا، مالكم مهاراته، سفيتش قدراته، ليوناردو اللاعب اللي وجد نفسه في منظومه الهلال ما شاء الله قاعد يقدم افضل مستوياته، سالم الدوسري الذي لا يقل ابدا عن افضل اجنبي موجود معنا في الدوري. كل هذه النخبه من اللاعبين المهاجمين وانت قاعد تفتح خطوطك بمستوى دفاعك المتواضع جدا اللي قاعد يقدم مستوى يعني ما يقدمه يمكن فريق في الفئه المتوسطه. انا اعتقد ان يمكن كثير من الفرق لا يستطيع الهلال ان ينهي هذه المباراه امامهم في الشوط الاول بثلاث اهداف وبسيطره وبهيمنه وصلت لاكثر من 60% كنسبه استحواذ. انا عارف ان الهلال راح يستحوذ، انا عارف ان الهلال راح يضغط، انا عارف ان الهلال ممكن يعاقبني على اخطائي، وانا قدمت له كل هذه السلبيات على يعني طبق من ذهب مش من فضة. أنا قدمت له كل هذه التنازلات، فتحت له كل المساحات اللي هو محتاجها، قدمت الأظهرة بطريقة مبالغ فيها، قدر الهلال يضربني بباص واحد، باص واحد فقط، سالم الدوسري وحارس المرمى فيس تو فيس. أنا عارف إن متروفيتش قوي جدا في الضربات الرأسية، خلاص أنا راح أسيب متروفيتش يطلع ويرتقي بأريحية في كل الضربات الرأسية. أنا عارف إن الهلال بيمتلك مهارات عالية عند مالكم، راح أترك له المساحة الكافية والرقابة البسيطة جدا على مالكم واللي تخليه يقدر يراوغ لاعب ولاعبين ويخترق ويعرض ويصنع ويعمل ثرو باس ويقدر يعمل كل شيء في أرض الملعب. أنا قدمت للهلال الانتصار على طبق من ذهب، وده مش معناه يا هلالية أنكم ما قدمتوا مستوى. الهلال تدق له التحية غصب عن الجميع. أما موضوع التحكيم ومش التحكيم واللي بيحصل واللي بيجرى، ممكن التحكيم يكون في هدف. هل التحكيم سيطر على استحواذك؟ هل التحكيم سيطر على عدد الكرات اللي سددتها على مرمى الهلال؟ هل التحكيم كان مسيطر على طريقة لعبك وضغطك وفرصك اللي انت بتخلقها على الهلال؟ اعتقد ان الامر واضح جدا ان الهلال يستحق هذه المباراه وبامتياز بعد اللي سواه المدرب لوران بلان من كوارث. لا قادر يدافع ولا قادر يهاجم ولا قادر انه يستحوذ ولا قادر انه يسيطر على وسط الميدان. يا رجل لو فقدت كل الامكانيات مش حقول لك اركن الباص، بقدر ما حقول لك انت قادر انك تقدم دفاع محترم، قادر انك تصعب المباراه على الهلال حتى تنتهي المباراه 1-0. ما عنديش اي مشكله ان الهلال ينتصر على الاتحاد او الاتحاد ينتصر على الهلال، ولكن قدم اداء ومستوى انا احترمك وادق لك التحيه عليه غصب عني، مش بس انك تغيب من بدايه المباراه ولا انك تسلم المباراه ولا انك تكون عندك اخطاء كارثيه. انت لا تمتلك حلول يا سيد لوران بلان مع الاتحاد او مع غير الاتحاد. الامر الاخير، انا تكلمت عن فابينهو قبل بدايه المباراه، في بعض الناس قالت لي انت مخطئ في الحكم على فابينهو، روحوا شوف فابينهو واللي قدموا اداء ومستواه وتقييمه بعد نهايه المباراه. انا بكده يا صديقي وصلت للنهايه، لا تنسى انك تصلي على النبي وتضغط لايك، تشترك في القناه، وسلام.